بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بجميع المتابعين، حياكم الله. مرحب بالمتابعين جدد اشتركوا بالقناة، أهلا ومرحبا بالجميع، حياكم الله. هذيك المرة كان صوت الشلال هيك شوية الصوت، والحمد لله كمان صوتي أنا الحمد لله صار أحسن. ونشكر الجميع الأخوة والمتابعين اللي عم يدعموا القناة والصفحات على الفيسبوك، صفحة حمام الشام في برلين، واللي عم بيعلقوا الجميع واللي ما ردينا عليهم. إن شاء الله بالأيام المقبلة إن شاء الله، لأني كان عندنا هيك شوية ظروف والحمد لله رب العالمين. نسأل الله الشفاء يعافينا ويشافينا إن شاء الله، شفاء من الله. هاي الفراخ شو بلشوا الجمال. هلا راح اعمل هيك برا، اطالع لكم اياها هلا برا، راح نتفرج عليهم وبعدين نشغل الشلة مشان ما يسوي فينا مثل هذيك المره الصوت. اهلا ومرحبا. هلا بس اطالع برا بنحكي هيك على سياسه، لاني صار على اليوتيوب سياسه مشان الحيوانات وكذا. يعني نحن نقدر قدر الامكان يعني نحن نسوي فيديوهات تكون جميله ومفيده، يعني بنفس الوقت ما نضر الحيوانات. يعني اهم شيء ما تنضر هي الطيور، سلامة الطيور، لان اهم من كل شيء حاليا، لان هدول ارواح وخطيتهم رقبتنا يعني. فلهالسبب هذا يعني التفقيس والتفريخ، كل ما بيطلع فراخ نحن بنطالعهم بنحكي عنه، بعدين هن امهاتهم بنحطه بنحكي. بس ان شاء الله هيك يعني عم نسعى والله على مكان اكبر، يعني مثلا يكون حديقة او ارض او هيك. ولحد الان يعني ما لقيت اي مكان هيك احسن، يكون احسن من هذا. طبعا التقصير كله يا شباب بسبب يعني التصوير كثير وهيك البيت قريب، ويعني هذا لازم ما يكون في صوت، ما في صوت اطفال، ما في صوت حدا، ما في اي صوت. فحتى بالعيد ما حسيت اعمل فيديو عيد، كان يعني اولاد اخوتي عندي هون واطفال ودنيا، وانا مرضت يعني الحمد لله. بعدين لحتى عملت لكم فيديو لاني من سبب المكان والظروف. بس ان شاء الله هيك تدعوا لنا، يعني ناخذ الله يبعث لنا اولاد حلال، هي لنا هيك اولاد حلال، ناخذ مزرعه. المزرعه بنحسن نعمل فيديوهات، حتى في يعني في عندي شغلات هيك نسويها راح تشوفوها بعدين ان شاء الله. هلا راح نطلع الحمام لبرا هون، ما شفتون انتم ولا مره برا، يمكن شوفوا. بسم الله ما شاء الله، هي شجره تفاح، شايفين انا عامل يطلعوا يفوتوا. هاي التفاحة ما شاء الله ما شاء الله. الجو حار حار ما بينطلع الحمد لله. وسبحان الله هالمكان هاي خصوصا هو مو في شجرة، بارد هذا المكان اللي حاطط فيه الحمام وكاشف لهم، شايفين مكشوف. يعني حتى هذا الخشب، هذا السور هذا بفوت هوا، يعني شايفين بفوت هوا. اوضاع حلوه. هلا انا رح بركز لهم مكان هيك عشان تشوفوا. بس انا طلعوا الكامش هي وما بعرف وين بدي اروح فيها. راح احطها هون خليه يصور. هاي سمسم وين كنت؟ سمسم سمسم وين كنت؟ ها؟ وين كنت؟ بس راح ابدا امسح الكاميرا. تمام. لا راح اطالعهم. زاوية شوي. هاي الاعشاب هي هلا بدي احشيها. لازم فاتح مباشرة انا عشان ما ارد احمل وارد. بس يلا بجوز اصور هذا المفتاح ما بنعرف.
شايل معي هدول مشان الصوت، خليهم هون. السلام عليكم. شايفين هي لتنظيف الارض. هلا الصوت هذا بزعجنا. كم واحد ما يخربونا المنظر.
طلع فرخ، طلع فرخ قرقاطي ان شاء الله يرجع. طلع فرخ صغير طار، بس نزل هون قريب، ما بعرف اذا كان راح يرجع. يا رب بسم الله. شلون التصوير؟ نشوف بس طلع في طيران حربي بده يصير فيه. ما شاء الله تبارك الرحمن الرحيم. شايفين على الشمس شلون بين الطير؟ الجو حار. المشكلة ما عندي شيء بطلع اطالعه، طلع فرخ والله راح نزل هون مزرعة قريب جنبي. سمسم شلون الطبيعة غير. بس السماعات هون. شوف على الطبيعة. يا عين يا سمسم يا عين. ما حدا رايح له. انت هذا ما رايح لك شي يا سيدي، ما رايح لك شي يا سمسم. فيو ماي. سمسم وين كنت؟ سمسم وين كنت؟ احلى شباب، حياكم الله جميعا. هذا الفيديو مشان تستمتعوا بشوفة الطيور، واول مرة يعني هي بنطالعن لهون، وروحنا اول طير قرقاطي. طبعا مو اول مرة، اول مرة بصورهم بس طلعوا مرتين لما كنت عم بشتغل طلعوا هيك. بس هلا في فرخ والله راح، فرخ قرقاطي ما بعرف اذا كان بيرجع ولا لا. لازم اطالع له طير فوق. مين ده طالع له؟ ما يلا ما بروح الا المقطوع النصيب منه. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. ان شاء الله يومين ثلاثة اكون هيك اموري زبطت. حاليا عم بجهز لمشروع يعني سياحي. رح نطلع تخييم، رحلات تخييم، وان شاء الله رح هيك اصير اصور من برا الطبيعة، الاماكن. يعني اول مرة رح اروح هلا ونستكشف عمليات استكشاف، يعني مثل استكشاف طبخ، يعني في هيك طبخات هيك نعلمكم عليها شغلات طيبة. او في كثيرين يعني السوريين شباب بيعرفوها، بس اخوتنا واصدقائنا في كثير يعني شباب من غير دول، اخوتنا وحبايبنا. نعمل هيك طبخات بالطبيعة، اكلات بالطبيعة، رحلات استكشافية. بس حاليا هذا الحلم يعني المنشود يعني الحمد لله، واقتربنا منه، يعني صرنا قريب جدا ان شاء الله، جدا جدا. طبعا بس التسهيل والتيسير من الله، ان شاء الله الامور بخير. يعني راح تكون عندي معدات لاول مره راح اجيبها، يعني طائره من دون طيار، كاميرات تصوير، معدات وهيك. وان شاء الله راح نسوي فيديوهات بالطبيعه ونحكي ونتهرج. وعند بطلع على طول راح يصير يعني كثير راح اظهر على الاعلام، يعني على اليوتيوب او هيك، لاني راح الرحله نوثقها ونضل ننزل فيديوهات على الطريق وبالرحله.
والاماكن اللي بدنا نروح لها نستكشف المغامرات. راح اطلع يعني رحله هي للمتعه وللمغامرات ولاستكشاف الاماكن ولحتى نعرف الاماكن، حتى العرب او السوريين هون اللي ما بيعرفوها يصيروا يعرفوها، يندلوها. نحط لكم على العنوان كيف تروح والمصاريف شو قد بتكلف، يعني من هالامور هي. بس بدنا دعم وتشجيعكم انتم واخوتنا وحبايبنا المتابعين. دعمكم، تدعموني دعمه حلوه من عندكم ان شاء الله، والتالي كلياته العمل منا ومنكم الدعم، ومن الله سبحانه وتعالى هو يوفقنا جميعا. وهيك نشوفكم بخير وسلامة، حتى ان شاء الله هيك نحسن نفتل دول، يعني نزور بلدان بعدين طبعا بالمستقبل. بس حاليا ننتظر هيك الشفاء من الله، هيك يشافينا ويعافينا ويكون امنا المعدات اللازمة والمطلوبة لهالمشروع هذا، وان شاء الله خير. هيك نشوف شلون راح يشارك معي اول يعني هو صديقه واخوي يعني بنفس الوقت، ويعني شارك معي يعني مغامرة الجية لهون على هالبلد هاد، جينا سوا مع بعض. فسبحان الله شاهد التقادير هلا يعني يكون يعني مشروعنا كمان نطلع مع بعض هيك سياحة واستكشاف ورحلة استطلاع استكشاف وهالامور هي، وان شاء الله خير. وهيك تستمتعوا معنا بالرحلة، والله يقدرنا يعني نكون يعني ننجز عملنا بما يرضي الله ان شاء الله. سبحان الله. وهدول طيوري ما بعرف شو بصير فيهم الايام اذا الله فتح علينا وزنقلنا مثل ما بقولوا عنا بسوريا هيك اصدقائنا. انا حاط السماعات طلع وين الصوت وعم بحكي. صار 17 دقيقة بس ممكن هذا الحكي اخر شيء حكيته كثيرين ما يسمعوا. راح افتح مباشر كمان ونحكي عن الرحلة اللي راح اطلعها وعن الموضوع. بس ننزل هذا الفيديو ونحمله. احلى شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راح انزل هذا وبعدين كمان نحكي بلكي ان شاء الله فيديو تاني مباشر هيك نطلع نحكي عن الرحلة القادمة. وطبعا راح القناة راح يعني في كتير شباب واصدقاء ومعارفي وحبايبي وناسي واهلي وعلى العين والراس الجميع. يعني نراجع لهم الاسم ماجد الحاي. تعا اجا هداكو، تعا اجا هذا هو الطير. سبحان الله، الله اكبر. اول مرة بيطير هذا، لسه ما بتعلم الطيران. نزل فوق المبنى هيك. يا رب يرجع، هذا هو فوق المبنى هذا، بس يرجع هذا هو. تعا كوف بين الراس، راس الطير شايفينه. تعا سبحان الله. هذا اول مرة بيطلع من هون. هلا يرجع ان شاء الله. هلا بيرجع. انا ما راح اسكر تا يرجع ان شاء الله. يرجع. تعا سبحان الله. اول مره طار. هلا راح هيك بعد شوي بمزرعتين بعيد وهلا رجع هون. هذا فرخ يعني ما يعني حتى الطيران مزبوط لسه ما يعني ما هو مجرود، ما هو متعلم على الطيران. ان شاء الله يرجع. هي فرخة الطيرة، اخوه لهذا، اخوه لهذا القرقاط. بس مقدم شايفينه هون اخوه. شباب بدنا فريق من اخوتنا وحبايبنا يعني اللي يكونوا يعني مثلا عندهم استطاعة وقدرة يحسنوا يدعمونا بمشروعنا هذا الجديد، يعني رحلتنا السياحية الاستكشاف. بدنا اخوتنا دعمكم، كل مين يستطيع يدعمنا لحتى هيك نحقق الحلم ان شاء الله، ونصير يعني نقدر نفتل اماكن كثيرة ونزور اماكن ونصور اماكن سياحية يعني ما كنت بعمري اوصل الها. ان شاء الله هيك رح نطبخ ونعمل هيك هرجات. بس يرجع هاد، تعال
سبحان الله. بعدين يعني مو بنصير نصور، بلكي هيك الاقي مكان اخذ مزرعه كبيره نحسن نزرع فيها، نحسن نحن يعني انا من ضيعه، يعني انا من ريف حلب، يعني نحن عندنا اراضي زراعيه، عندنا الحيوانات مثلا الاغنام، يعني البقر، عجول، كل شيء نحن حاوينه يعني باول، يعني يعني عندنا تجارب فيه وبنحب نحويه، يعني الغنم، دجاج، كل هالامور هي. يعني هيك حاب اكون عندي مزرعه ونسوي جبنه ونسوي يعني كل الاشياء، وينتقلوا هالحمام هي يكونوا فيها هي يعني بيريحوني كثير ان شاء الله. وبتحلى المشاهده، يعني بصير ربط بيناتنا، لان هون مكان صغير وفراخ عم نصورها عم نفقدها، يعني هذا كمان امور بتصير بشكل ما هي كويسه لنا، يعني لان هون في حقوق للحيوان، في حقوق لكل شيء، يعني انسان ما بيصير يعني اي شيء غلط، لا اي شيء محسوب علينا، اي شيء يعني نحن رح نتحاسب عليه، اي تقصير مع هالطيور هي. فان شاء الله بنطلع نصور فيديوهات وهون، ونصور الحمام ونصور طيور، ونطلع معارض، مثلا في معارض، في طبعا هذا حكي، يعني حاليا حكي ما بيصير تنفيذ الا اول ما اروح يعني تكمل معي عدة الطيارة، والطيارة راح تجيني يعني تكون جيدة مخصصة للطلعات هي، طيارة بدون طيار والمعدات وهي. وحاليا يعني ان شاء الله راح نظبط الامور، بس بدنا دعمكم وتوقفوا معنا وتدعمونا. راح ننشر الطلعات على كل المواقع تبعاتي، التيك توك وعلى هون وكل الاماكن، ويصير يعني مواقع التواصل ان شاء الله. ان شاء الله هيك الله سبحانه وتعالى ييسر امورنا وننال مرادنا ان شاء الله من الله عز وجل. نطلب من الله اول شيء سبحانه وتعالى ييسر امرنا ويرزقنا الصحة والعافية وييسر طريقنا، ونطلب منكم الدعم والتشجيع. وبارك الله فيكم جميعا، وتحياتي لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نعمل بث مباشر وإن شاء الله خير. تحياتي لكم. هذا الطير شايفينه رجع، تعال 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 تعال، شايفينه؟ أمن، شاف أهله، شاف عائلته، شايفين؟ هلا بصير بيستكشف المكان، بس استكشف المكان وعرف المكان بيريحني إلي أنا، حتى لو كان بصير يعرف بيته وبيعرف مكانه، أنا ما بخاف. إمتى من طلع عادي، يعني هذا أول مرة بيطلع هالطلعة، شايفين؟ أول مرة. يلا مشان ما نأخر عليكم، ما بعرف، في شباب كتير عندهم انترنت، وفي شباب ما بيحسن يكملوا للأخير، وفي ما يعني حسب الظروف. نحن تحياتي لكم جميعا، أهلا ومرحبا. هذا طالما وصل هالنقطة هي إن شاء الله خلص يعني رح يرجع، بعدين نشوفكم إياه ونخبركم ونطمنكم إني رجع. شايفين؟ تع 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 تع. شوف شلون نرجع. برد الارض هون، شجرة التفاح كله بيروح لعند شجرة التفاح المي الشغل. يا عيني يعني يا رب فرج عن اهلنا وحبايبنا مخيم الركبان. الله سبحانه وتعالى يسقيهم الغيث ان شاء الله، الله يغيثهم يا رب. المياه شحيحة عندهم، اوضاعهم سيئة ومأساوية. اهلنا بسوريا يكون الجميع، الله يكون بعونكم يا رب، فرجها عنا وعنكم وعن الجميع جميع يا رب. احلى شباب. هذا خلص امن هون، شايفينه على اخذ القمة وعرف، بس عم بستكشف، عم بشوف الحلاوة والجمال الطبيعة، لاني
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أعرف كم مرة سلمنا بس بسبب هالطير بس ما يطير. يلا السلام.